Donc رانا اليوم مع ورشة البغرير. شوفوا ما شاء الله الحرة بنت بلادي اش راهي دير فيها. ما صورتلكمش les détails من الاول، الله غالب نسيت، كنا لاتين نقصروا. Donc هاي النتيجة تاع البغرير، شوفوا ما شاء الله. Bon، هذه الاولى كامل كان مازال ما ريحش، راكم تعرفوا البغرير يحب شوية الراحة. ومن بعد بسم الله ما شاء الله، شوفوا كيفاش راهو، شوف الله يبارك كيفاش راهو يخرج، ما شاء الله ما شاء الله. شوف نحينا، تشوفي الكسكاس، نشوفوا واش راه يدير لنا هذا البغرير هنايا. هاو مازال شويه، شوفوا الله يبارك، شوف بسم الله. عاودي رجعي خليه يطيب شوية ونعاودو نولو. Voilà، بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا شوفوا الله يبارك ما شاء الله، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. هذه الحرة بنت بلادي اللي خدمات هو، ما شاء الله يعطيك الصحة. ربي يحفظك ان شاء الله. يسلمك يعيش. انت يعطيك الصحة، بارك الله فيك. يسلمك. عجبتك الورشة ça va؟ ما شاء الله. فهمتي bien؟ تعاوديه؟ من الاخطاء bien sûr لازم نعاودوا الحاجة اللي نتعلموها، لازم نعاودوها. عرفنا يعني الاخطاء اللي كانوا عندنا. ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، يعطيك الصحة. الله يسلمك.